بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما كثيرا. بركان إسلندا فوران التنور الذي كتب اسم أحمد عليه السلام. جاء في الروايات أن القائم عليه السلام مثل نوح عليه السلام، ويهلك في زمنه ثلثا بل 9 أعشار الناس. روى الشيخ الطوسي في الغيبة في الصفحات 167-172 عن الصادق عليه السلام أنه قال: إن الله تعالى ذكره أدار في القائم منا 3 أدارها ل3 من الرسل، إلى أن يقول: وقدر إبطاءه تقدير إبطاء نوح عليه السلام. أما إبطاء نوح عليه السلام فإنه لما استنزل العقوبة بعث الله إليه جبرائيل عليه السلام معه 7 نويات، فقال: يا نبي الله، إن الله جل اسمه يقول لك: إن هؤلاء خلائقي وعبادي، لست أبيدهم بصاعقة من صواعقي إلا بعد تأكيد الدعوة وإلزام الحجة، فعاود اجتهادك في الدعوة لقومك فإني مثيبك عليه، واغرس هذا النوى، فإن لك في نباتها وبلوغها وإدراكها إذا أثمرت الفرج والخلاص، وبشر بذلك من تبعك من المؤمنين. ثم إن الله تعالى لم يزل يأمره عند إدراكها كل مرة أن يغرس تارة بعد أخرى إلى أن غرسها 7 مرات، وما زالت تلك الطوائف من المؤمنين ترتد منهم طائفة بعد طائفة إلى أن عادوا إلى نيف 70 رجلا. فأوحى الله عز وجل عند ذلك إليه وقال: الآن أسفر الصبح عن الليل لعينك، حين صرح الحق عن محضه، وصف الأمر للإيمان من الكدر بارتداد كل من كانت طينته خبيثة. فلو أني أهلكت الكفار وأبقيت من ارتد من الطوائف التي كانت آمنت بك، لما كنت صدقت وعدي السابق للمؤمنين الذين أخلصوا للتوحيد من قومك واعتصموا بحبل نبوتك بأن أستخلفهم في الأرض وأمكن لهم دينهم وأبدل خوفهم بالأمن، لكي تخلص العبادة لي بذهاب الشك من قلوبهم. وكيف يكون الاستخلاف والتمكين وبدل الخوف بالأمن مني لهم مع ما كنت أعلم من ضعف يقين الذين ارتدوا وخبث طينتهم وسوء سرائرهم التي كانت نتائج النفاق وسنوخ الضلالة. فلو أنهم تنسموا من الملك الذي أوتي المؤمنون وقت الاستخلاف، إذا هلكت أعداؤهم لانشقوا روائح صفاته، ولاستحكم نفاقهم، وتأبد خبال ضلالة قلوبهم، ولكاشفوا إخوانهم بالعداوة وحاربوهم على طلب الرئاسة والتفرد بالأمر والنهي عليهم. وكيف يكون التمكين في الدين وانتشار الأمر في المؤمنين مع إثارة الفتن وإيقاع الحروب؟ كلا، فاصنع الفلك بأعيننا ووحينا. قال الصادق عليه السلام: وكذلك القائم عليه السلام، فإنه تمتد غيبته ليصرح الحق عن محضه ويصفو الإيمان من الكدر بارتداد كل من كانت طينته خبيثة من الشيعة الذين يخشى عليهم النفاق إذا أحسوا بالاستخلاف والتمكين والأمن المنتشر في عهد القائم عليه السلام.
وجاء في كتاب كمال الدين وتمام النعمة في الباب 54 في الصفحة 521 عن سعيد بن جبير قال: سمعت سيد العابدين علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب عليهم السلام يقول: في القائم منا سنن من الأنبياء عليهم السلام، سنة من نوح، إلى أن يقول: وأما من نوح عليه السلام فطول العمر. وروى المجلسي في البحار في الجزء 53 الصفحة 9 أن الإمام الصادق عليه السلام قال في كلام طويل عن القائم عليه السلام: وسيدنا القائم يسند ظهره إلى الكعبة ويقول: يا معشر الخلائق، ألا من أراد أن ينظر إلى آدم وشيد فها أنا ذا آدم وشيد، ألا ومن أراد أن ينظر إلى نوح وولده سام فها أنا ذا نوح وسام. وروى النعمان عن الإمام الصادق عليه السلام قال: لا يكون هذا الأمر حتى يذهب 19 الناس. غيبة للنعمان الصفحة 46. وروى الطوسي أيضا في غيبته في الصفحة 339 بسنده عن محمد بن مسلم وأبي بصير قال: سمعنا أبا عبد الله الصادق عليه السلام يقول: لا يكون هذا الأمر حتى يذهب ثلثا الناس. فقلنا: إذا ذهب ثلث الناس فمن يبقى؟ فقال عليه السلام: أما ترضون أن تكونوا في الثلث الباقي؟ وفي القرآن: فوران التنور هو علامة على اقتراب العذاب. قال تعالى: حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قلنا احمل فيها من كل زوجين 2 وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال تعالى: فأوحينا إليه أن يصنع الفلك بأعيننا ووحينا، فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين 2 وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. التنور هو المكان الذي توقد فيه النار، أو المكان الذي فيه نار موقدة. وفوران الشيء حركته وخروجه من الوعاء الذي يحويه. فالماء عندما يغلي نقول أنه يفور في الإناء، والحال أنه يتحرك بسبب الحرارة ويخرج منه البخار. فالبركان يكون حاله تنور وثورته هي فوران. إذن البركان هو تنور كبير. والعذاب لا يكون إلا بعد إرسال ودعوة وبيان الحق ثم إنذار. قال تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وقال تعالى أيضا: فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. فهذا زمن ظهور الإمام المهدي عليه السلام، والمخلص والمنقذ العالمي الذي يؤمن بمجيئه المسلمون والنصارى واليهود. وهذا هو الإمام أحمد الحسن اليماني عليه السلام، وصي ورسول الإمام المهدي واليمان الموعود، المهدي الأول المذكور في وصية رسول الله صلى الله عليه وآله في ليلة وفاته، وفي روايات آل محمد عليه السلام والتي وصفوه فيها بالتفصيل. وهو المعزي، رسول من عيسى عليه السلام المسيحي، ورسول من إيليا عليه السلام لليهود. وهذه دعوته المباركة، وهذه أدلته الواضحة الجلية كالشمس في رابعة النهار. وقد أنذر
أحمد الحسن عليه السلام بوقوع العذاب. وهذه آية، وفيها أيضا إشارة أخرى تضاف للآيات المؤيدة للإمام أحمد الحسن عليه السلام، حيث أن سحابة الدخان الذي خرج من التنور بركان إسلندا تشكل كلمة أحمد واضحة جلية. ومن ردني فقد رد الحق وخسر الدنيا والآخرة. وعما قليل ستعلمون أي ذنب اقترفتم وأي حرمة لله انتهكتم، ولا تحين ندم، وإني ضاعن عنكم عما قليل.